مساء الفل على الناس الكل، طابت اوقاتكم اينما كنتم. احمد بدر حييكم ويمسي عليكم. القمه 127 تحسم لصالح القلعه البيضاء، لصالح نادي الزمالك. الزمالك يفوز على النادي الاهلي في القمه 127 من مؤجلات الدوري المصري. الزمالك بيفوز بفضل كولر، بفضل تخاريف مارسيل كولر، بفضل استهزاء واستهتار السويسري مارسيل كولر بنادي الزمالك وبالأداء. وكالعادة الفلسفة معتادة من السويسري مارسيل كولر. الأهلي النهاردة كان في أسوأ حالاته، الأهلي ما كانش في أفضل حالاته نهائيا على الإطلاق. الأهلي كان خارج نطاق الخدمة، كل اللعيبة كانت سيئة جدا للغاية. النهاردة بنشوف مارسيل كولر وتخاريفه المعتادة، 4 لقاءات للنادي الأهلي على التوالي ومارسيل كولر خارج نطاق الخدمة، خارج الإدارة الفنية، مش مركز، مش حاضر. ملهاش عندنا أي تفسير غير إن هو عنده عروض من دول أخرى أو من أندية أخرى، وبيفكر ان هو يخرج بالشياكة من النادي الاهلي، وبالتالي بيتفلسف في التشكيل وبيتفلسف في الاداء، وعلشان خاطر تيجي الاقالة من جانب النادي الاهلي. مارسيل كولر 4 لقاءات بداية من البنك الاهلي ثم انبي ثم زد ثم الزمالك. تلك اللقاءات الاربعة الاهلي سيء جدا الاداء، مفيش فكر، مفيش كورة بتتلعب. كذلك ايضا بنشوف التخاريف المعتادة من السويسري مارسيل كولر، بنشوف ان هو دايما بيتفلسف، بيحب ان هو يغير في التشكيل في اوقات مش متحملين ان انت تغير في التشكيل. جوميز انت لو هتديله ورقه وقلم علشان خاطر يحط التشكيل ان هو يكسب في هذه المباراه، استحاله كان هيحط التشكيل اللي انت حطيته النهارده. مارسيل كولر النهارده عنده غيابات مؤثره جدا، لكن انت عندك الدكه بتاعتك عتاوله، عندك الدكه بتاعتك شغاله، فرقه تانية موجوده عندك في الاحتياطي. يعني انت لو جيت بصيت عندك للغيابات المؤثره ما تقلش الاحتياطيين اللي موجودين عندك عنهم في الناحيه الفنيه. لو حسين الشحات احد الغيابات البارزه جدا والمؤثره جدا مع النادي الاهلي، لكن تقدر تعوضه برضا سليم ما يقلش عنه، الاثنين ما يتخروش عن بعض في الاداء. ايضا عندك الشناوي في حراسه المرمى من احد برضو العلامات البارزه في الغيابات الموجوده عند النادي الاهلي، لكن مصطفى شوبير موجود وبيسد. كذلك ايضا استفهامات كبيره جدا على بعض اللاعبين اللي انت دايما بتشركهم وهم خارج نطاق الخدمه تماما. واحد زي موديست، انت موديست ده انت منتظر منه ايه تاني؟ ده ملف وفشلنا فيه، خلاص اقفل الملف، لكن انت مصمم ان انت تديله شوط كامل رغم ان هو ما فيش منه اي محاولات. ازاي ان انت تقعد حسام ابو علي اللي هو كان متالق في ماتش زد وان هو جاب لك الجون الفوز وان انت تقعده دكه في هذه المباراه؟ ازاي كمان ان كهربا افضل فنيا من موديست وان انت تنزله في الدقيقه 90؟ هيعمل لك ايه الراجل ده الراجل حتى لو هيبيض عشه مش هيلحق يخلصها لك يا راجل. عبد القادر اللي انت محيته وموته ونسيته الكوره خلاص، الراجل النهارده بيرجع لك ويقول لك انا موجود. كذلك ايضا في ماتش زد كان موجود. تبدا ازاي بطاهر محمد طاهر وانت عندك واحد زي رضا سليم موجود بره على الدكه؟ ايهما اولى ان يكون موجود في التشكيله الاساسيه وان هو يكون اساسي ويبدا في هذه المباراه؟ مباراه تقيله فرطت منك يا عم كولر. شوف فرحه لاعبي نادي الزمالك بعد الفوز في هذه المباراه، اكنهم خدوا الدوري، اكنهم خدوا بطوله افريقيا. قد ايه عظمه النادي الاهلي ان انت حارقهم وكاتم على نفسهم وبقالك سنين معيشهم في ظلام، تيجي انت بسهوله تضيع كل ده النهارده. شوف الاسبرنت اللي عمله عبد الله السعيد بعد الهدف الثاني لسيف الدين الجزيري، شوف عمله ازاي. لو جوميز شافه في الماتش استحاله يخرج عبد الله السعيد. شوف كذلك زيزو اللي خارج باصابه، شوف برضو الاسبرنت اللي عمله والفرحه اللي عملوها. شوف فرحه شيكابالا، قد ايه النادي الاهلي كان معيشهم في عذاب، وده يدل على عظمه النادي الاهلي. انت النهارده بعت المباراه بسهوله، انت عندك سكواد موجود ما يقلش شيء عن الغيابات اللي موجوده عندك. الزمالك ايضا عنده عناصر غايبه كتير ومؤثره جدا، ورغم ذلك كان احسن منك في الاداء. النهارده سيف الدين الجزيري بيتلاعب بخط الظهر بتاع النادي الاهلي، راجل تحرك بالعرض وتحرك في العمق مفيش احسن من كده. سيف الدين الجزيري بالثلاثه الاسترايكر اللي موجودين عندك لوحده بيلعب خط النادي الاهلي، خط الدفاع. قدر ان نفلت من عم منعم ورامي رباعه ويحط يسجل ويروح يكمل مع مصطفى شوبير ويسجل الهدف الاول والهدف الثاني شرحه كذلك، ويقدر ان هو يسجل الهدف الثاني وسط زحمه كبيره جدا من لاعبي النادي الاهلي. انت للاسف يا عم كولر انت ضيعت المباراه من ايدك في اسهل ما يكون. اسهل مباراه ممكن تقابلك في ال4 لقاءات اللي فاتوا. انت لو نازل وناوي على الفوز وناوي ان انت تكسب هذه المباراه هتقدر تحط تشكيله افضل من كده، وهتقدر ان انت تحفز اللعيبه بافضل من كده. كان ايه المشكله لو كنت بديت بوسام ابو علي ولا كهربا بدل موديست اللي انت جايبه من عربيه بطاطا ده؟ اسوأ حاجه ممكن تتخيل ان انت ممكن تدي المدير الفني حريه الاختيار في المهاجمين والاسترايكر اللي انت محتاجهم في الفريق، وهذه اختياراته. موديست ده مبطل كوره بقاله يجي 10 سنين يا جماعه. الراجل لعب شوط كامل مفيش اي خطوره منه. انت بتلعب الشوط الاول كله ناقص، الراجل لا فيه خطوره ولا فيه اشتراكات ولا فيه التحامات ولا فيه شوطه ولا فيه باصه ولا فيه حتى كرات عرضيه يقدر يطلع عليها ولا اي حاجه، مفيش اي حاجه خالص منه. الراجل فاصل ميه ونور. ده حرام ان انت تدخله من باب النادي حتى، مش ان انت تخليه على الدكه. ده حرام ان هو يكون موجود معاك في النادي الاهلي.
ظلمك واضطهادك لبعض اللاعبين الموجودين في النادي الاهلي خلتهم ينسوا الكوره. عبد القادر ده اللي كان في عز تالقه انت قتلته وقضيت عليه وخليته ينسى الكوره. النهارده بيرجع لك وبيقول لك انا موجود وجبت لك جون التعادل، وفي مباراه زد كان حاضر وبقوه. خلافاتك مع بعض اللاعبين ما تكونش عقابها ان انت بتعاقب جماهير النادي الاهلي، والنادي الاهلي ذات نفسه كمان عندك خلاف مع لاعب عاقبه عقاب مادي، اوقفوا مباراه او اتنين، شقيه في التدريبات، هاتوا تدريبات صباحيه وهاتوا تدريبات مسائيه، نزلوا مع قطاع الناشئين يتدرب كمان اسبوع ولا حاجه، ما فيش مشكله، لكن ما تقتلهوش في الكوره، خلي عنده روح، اديله قرصه ودن. لو عملت اكتر من كده هيكون عقابك اسوأ من كده. اوضه اللبس بقى فيها خلافات كبيره جدا، ودي اسوأ نقطه ممكن تقابلها في تاريخ اي نادي، ان انت يكون عندك مشاكل داخل اوضه اللبس. ده بسبب ان انت بتتحاز لبعض اللعيبه على حساب لعيبه ثانيه مجتهده، وان هي تنزل تقلب لك الماتش. واحد زي اكرم توفيق خلافاتك دايما معاه بسبب ان انت بتشرك واحد زي موديست على حساب واحد مثلا زي اكرم توفيق، بتخرجه من السكواد نهائي. عمر كمال عبد الواحد لعبته في ماتش زد باك يمين وقدر ان هو يعمل لك كروسات عرضيه، اي نعم كلها في الهواء وكلها ضايعه، 16 كروس عرضي ولا ليهم اي ريحه اللازمه، ما استفدناش بينهم باي حاجه. بس النهارده انت بتيجي بتديله ان هو بيلعب نص ملعب هاف رايت. ايه المشكله لو انت قلت هقعد هاني وتلعب عمر كمال عبد الواحد مثلا؟ ما عندناش مشكله طالما المكنه في الاخر هتطلع قماش. كريم ندفد اللي هو اصلا ناس الكوره، كريم ندفد لسه عنده قناعه ان عبد الله السعيد ما زال بيلعب في النادي الاهلي هو وناصر ماهر، الراجل لسه ما جاش ولا حضر اصلا المباراه، بتديله مباراه زي ديت. طب السوليه راجع وراجع بقوه وده بيرجع سيكا سيكا، اديله شويه، اديله المباراه من بدايتها، وخلي كريم ندفد عندك ورقه تقدر ان انت تنشط بيها، لسه شاب ويقدر يجاري اللعيبه في اخر الماتش. اعتمادك الكلي على علي معلول، وان انت تترك واحد زي كريم الدبيس وما تشركوش برضه في لقاءات كتيره جدا سهله ان انت تقدر تلعبه وتستغنى عن خدمات علي معلول، بعض الشيء خلاك ان انت ما تقدرش تستغنى عن علي معلول، مش لاقي له البديل. عك كتير وفلسفه ملهاش عازه من السويسري مارسيل كولر، ملهاش اي ثلاثه لازمه. لما بتعمل مباراه كبيره بنطلع وبنشيد بادائك، ولكن لما تعك لازم ان احنا نوقفك عند حدك وان احنا ننبهك. انت ما اشتريتش النادي، انت عايز تمشي مفيش مشكله، جالك عرض من بره في اغراءات ماديه من ناحيه تانية ومن نادي تاني، مفيش مشكله، اقعد واتكلم ومع السلامه. كان في فطاحل قبل منك وغدروا مع الف سلام، مفيش مشكله. النادي الاهلي ما بيقفش على اي حد، لا مدرب ولا لاعب. ازيدك من الشعر بيت من المساوئ بتاعت مارسيل كولر ان هو اصلا ما بيسمعش لحد، لا بيسمع لسامي قمصان ولا بيسمع للجهاز الاداري ولا المجلس الاداره ولا اي حاجه، هو فاكر عزبه وداخل هو ايه سايق الليله كلها على بعضها. لا يا حبيب قلبي، نقطه من اول السطر، انت لازم تعيد حساباتك، لازم مارسيل كولر يكون عنده توقفات على بعض اللوغاريتمات اللي احنا بنشوفها في ادائه في الاربع لقاءات الاخيره. مش النادي الاهلي بالسكواد ده ان يكون في اخر 4 لقاءات يكون اداؤه بالشكل ده. خساره الزمالك نتيجه ان انت سيء، مش ان الزمالك احسن منك، الزمالك كان افضل في هذه المباراه منك لانك سيء، لكن انت لو في حالتك استحاله ان الزمالك يفوز او يتعادل حتى معاك. خليت فرحتهم تدوي عنان السماء، بقالهم كتير ما شافوش الفرحه دي. تشوف فرحتهم بعد الماتش اكنهم فازوا ببطوله دوري ابطال افريقيا، اكنهم فازوا بالدوري المصري. انت دايس عليهم كتير، انت النهارده اديتهم المباراه بسهوله، لا تعليق على التحكيم، مفيش اي حاجه تقدر ترمي على التحكيم. قبل ما ترمي على التحكيم حاجه، لو انت ليك اصلا حاجه بص على ادائك الفني وشكلك كان عامل ازاي في المباراه. مصطفى شوبير شالك اكتر من كره النهارده، خصوصا في اخر الشوط الثاني بعد الهدف الثاني، كانت كفيله ان تخلي المباراه 3 و4، خلي في تحفيل كتير علينا وملوش اي 3 لازمه. انت عندك المباراه الجايه يوم السبت مع مازيمبي في افريقيا الساعه 3 العصر، بهذا الاداء هترجع بفضيحه، قسما بالله بهذا الاداء هترجع من بره بفضيحه. واحد يجي يقول لي ما بيريح بعض اللعيبه الاساسيه عشان خاطر مباراه مازيمبي اللي هي الساعه 3 العصر يوم السبت. طب ما انت لعبت اللعيبه الاساسيه برضو اللي عندك، ما انت اشركتهم ولعبتهم برضو، يبقى الاول انت تلعب بيهم من بدايه المباراه. دي مباراه قمه، دي مباراه لها حسابات خاصه، دي مباراه التاريخ بيكتبها، الاهلي فاز قد ايه والزمالك فاز قد ايه. يكون مصيرك في الاخر ان انت تتوج بخساره مستحقه فنيا في ارضيه الملعب، ولكن على الورق انت استحاله تخسر هذه المباراه. هارد لك للنادي الاهلي، نتمنى ان تكون المباراه اللي جايه فيها تحسن في الاداء افضل من كده، نتمنى ان مارسيل كولر يرجع لرشده ويستعمل عقله. لازم يكون عارف ان النادي الاهلي ممكن في لحظه يقفل الصفحه ويبدا صفحه جديده. مبروك لنادي الزمالك، كنتم افضل في هذه المباراه، تستحقوا الفوز، ولكن خلينا نشوف مين اللي نفسه اطول وان هو يكمل للاخر ويحسم اللقب في النهايه. دول بس كلمتين حبيت ان انا اقولهم ونوه عن تخاريف مارسيل كولر في اللقاءات الاخيره والاداء اللي احنا بنشوفه السلبي للنادي الاهلي والخساره من نادي الزمالك في القمه 127. لو بتحب الحلقه دي وعايز تشوفني مره تانية اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس والتنبيهات عشان تشوف حلقاتنا اللي جايه. وفي النهايه لا يسعني الا شكر حضراتكم، طابت اوقاتكم ودمتم في امان الله ورعايته.